جبت منه 10 حتت، الحمد لله والشكر لله ما قعدوش دقيقه على البنك هنا، وانا كده كده بجرب مع زبوني. طيب ايه اللي في ايديك ده يا عم ماجد؟ ده حامل موبايل بيتركب على مرايه الصالون بتاعه العربيه، فخم قوي ونضيف وكواليتي كويس. وبعدين معلش انا اسف، مش بسعر مش بفلوس. طب ده ايه وظيفته بقى يا عم ماجد؟ بص يا سيدي، ده بيتركب هنا كده اهوت، اهو زي كده ربط كده اهوت بالصاموله اهو. مثلا ديت مرايه الصالون اهو، بص ده زي كده اهو، بص على انت كده عبده، ديت مرايه الصالون اهو. شفت انت دول بتنزلهم تحت اهو، بص اهو اهو، بص بصوص تاني. ده بيخش يمسك على مرايه الصالون بتاعه العربيه، واخد بالك؟ وانت الموبايل بتاعك بيبقى تحت اهو. وبص هو عباره عن زي سوسته كده، تحط فيه الموبايل بتاعك، شغال معاك مكالمات ماشي، تفتح سبيكر ماشي، بتشغل GPS يبقى الموبايل قدام عينيك انت شايف، بتعمل فيديوهات وتيك توك والكلام دوت في العربيه برضك شغال. طب هتقول لي بكام بقى؟ اقول لك هعمله لك في عرض ب 74 ونص، يعني 75 الا نص جنيه. تقدر تشتري حامل موبايل بمنتهى الشياكه، حامل موبايل كويس، الفينش بتاعه حلو، العلبه بتاعته شكلها حلو. وبعدين معلش انا اسف، هو مش بفلوس، واخد بالك؟ اهو حامل موبايل ب 75 الا نص جنيه. عايز تكلمنا نبعته لك شحن لحد باب البيت شغال، عايز تيجي تاخد من هنا من المحل برضك شغال. وخلص الفيديو اقعد قلب في اللي بعده، هتلاقي حاجات حلوه وبسعر تنافسي. يلا سلام عليكم.